Marhaba à tous. غادي ندير واحد الشعار ديال الجمعيه. السلام عليكم، معكم ايد مسعود مريم، رئيسة جمعية أمنيات الغد للتربية والطفولة. هذا اليوم هذا تنحتفلوا بنهاية الموسم الدراسي، تنحتفلوا بالأطفال ديالنا، أطفال التربية الخاصة. واليوم حنا جد سعداء انه جاو ناس شاركونا وجاو جمعيات وجاو واطر وكاع الناس اللي استدعيناهم. الحمد لله، تقريبا كاع جاو شاركونا هذا الحفل هذا وشافوا وليداتنا وشافوا المكانة اللي وصلوا لها، المرتبة والمكانة اللي وصلوا لها هاد الوليدات. وحنا جد سعداء اننا قدرنا نديو ولو القليل ديال اللي خصنا نديو، لانني انا بالنسبة ليا تنعتبر راسي بانني يلاه ديت شوي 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 من الحوايج اللي خصني نديهم، وتنطلبوا من عند الله سبحانه وتعالى انه يعاوننا وحتى نقدروا نوصلوا هاد الوليدات للمرتبه والمكانة اللي يستاهلوا. وحنا هاد العام هذا محتفلين بالاطفال اللي ان شاء الله باذن الله انهم ممكن انهم يندمجوا مع الاطفال الوليدات العاديين في المدارس. تنشكروا جمعية ضع بصمتك اللي جات شاركتنا هذا الحفل هذا وساعدتنا، وحنا جد سعداء اننا معنا ناس. الصراحة تقال انا فرحانة انني معايا الشباب، وتنشكر الاستاذ جمعية مشاعل اجيال اللي حتى هي جات شاركتنا هذا الحفل هذا. وانا تنشكر كاع الناس اللي جاوا قدموا لنا يد المساعدة ولو هي بالحضور ديالهم، حنا جد فرحانين بهم. السلام عليكم، معكم آية هنديزي، كاتبة العامة لجمعية ضع بصمتك Leave Your Fingerprint. حنا اليوم بشراكة مع جمعية أمنية الغد برئاسة السيدة مريم منظمين واحد la journée animée بمناسبة نهاية السنة الدراسية باش نحتفلوا بالوليدات ديال جمعية أمنية الغد. هنايا منظمين لهم ورشات، كاين ورشات ديال الماكياج، حنا، تلوين، باش يصنعوا des bracelets ليديهم، كاين مسرحيات، des chorales. جايين هو والديهم باش نحتفلوا بهم بمناسبة نهاية السنة الدراسيه. تماما، يعني بالنسبة لهذا الحفل او لهذه الفقرات اللي كدير، واش كاين فيهم يعني الوليدات مواكبين معكم انتم العام كامل؟ بالنسبة حنايا جينا حتى ديال هاد المناسبة ديال نهاية السنه، اما الجمعية امنية الغد مع المرافقين ديالهم راهم منذ الاسدوس الثاني هما كينزوا معاهم مسرحيات و les chorales باش يدربوا عليهم، باش هنايا يديروهم مزيان. بالنسبة لكم، شنو المجال ديال الاشتغال ديال بصمات تاع بصمات؟ حنا جمعية خيريه، عندنا بزاف ديال les domaines كنديروا هكا، domaine خيري، رياضي، académie، des conférences، بزاف د الحوايج. وحنا اليوم في المجال الخيري مع هذه الجمعيه. تاريخ التاسيس؟ هذه الجمعية باقا جديده، يلاه تاسست هذا العام، شهر 3 مارس 2023. بارك الله فيك، تبارك الله عليك. شكرا.